كلشي مزيان. مرحبا بكم في القناة ديالي. اجيو نوجدوا اللازانيا بالخضره. هنا déjà انا وجدت الخضرة وكنقطع فيها حيتاش فيديو عاد مونتاج ما كنتش كان فيه الصداع داكشي. المهم راكم عارفين عاد قاديتو كنقادو الصوت وكلشي. هنا كنقطع الخضرة باش نديرها في ال hachoir، باش نقطعها نديرها في ال hachoir باش الا عندك حكاكه يمكن لك تحكيها في حكاكه، او يمكن لك تقطعيها في ال hachoir، تقطعيها رقيقه. مثلا الوليدات اللي ما كيبغيوش اللازانيا بالخضره، ما كيبغيوش الخضرة، يمكن لك تدخلي الخضرة في اللازانيا. انا هنا déjà حبست الصوت حيتاش اصلا الفيديو ما كنتش مونتيه من قبل. انا قطعتها ونديرها نديروها في الطنجره، و après نزيدو فوق منها الخضرة، نزيدو الخضرة نديروها في الطنجره، نزيدو فوق منها الزيت، نزيدو فوق منها. انا هنا ما حطيتش العطريه كاملة، ما حطيتش داكشي اللي درت كامل، التوابل كاملين ما درتهمش. دابا نحطهم لكم في الصندوق الوصفي ان شاء الله، حيت شي درتو شي نسيتو مني كنت كنمونطي في الفيديو تقطع ليا النص. الزيت، الثومه، الابزار. المهم التسجيل ديال هذا الفيديو راه شي حيت اول مرة غادي نسجل شي فيديو وبالصوت وبهذاك، المهم جاتني شكل. التوابل غنحطهم لكم في صندوق الوصف. صافي هنايا كنقاد فيهم، من بعد غنزيد صوليس. ما كنديرش انا مطيشه، ما كنديرش مطيشه زعما مطيشه حيه، مطيشه خضراء، كندير صوليس كتجي احسن من المطيشه الاخرى، زعما مطيشه حيه خضراء زعما. ومن بعد كنزيد الكفتة، صافي كنبقى نخلطو حتى كطيب الكفتة مزيان. ملي كطيب الكفتة كنحيدوها وكنمشيو نوجدو البيشاميل ديالنا. انا déjà هنا كنت déjà وجدت البيشاميل من قبل. الا بغيتو la recette ديال البيشاميل يمكن لي نحطها لكم المرة الجاية ان شاء الله. انا وجدت البيشاميل، وجدت اللازانيا ديالي، وجدت فروماج. غندير الطبقة لتحت ديال مطيشه، فوق منها شوية ديال بيشاميل، ومن بعد نزيد وحده ديال نزيد وحده ديال لازانيا، وفوق منها وحده ديال البيشاميل، وهي غادي وحده بيشاميل، وحده لازانيا، وحده كفته، وحده فوق منها بيشاميل. واخا كيجي لكم التصوير في شكل حيتاش ما عنديش شي حاجة باش كنصورها في نفس الوقت كنصور وكندير. كاينين شي لقطات ما صورتهمش بحال التوابل، راه ما صورتهمش بزاف الحوايج ما صورتهمش حيتاش ما عنديش كيفاش ندير باش نصور يدي بوحدي، ما عنديش كيفاش ندير باش نصور. ان شاء الله باش نشري شي لعيبة باش نولي نصور بهم. هنا كنزيد وحده كفته، وحده لازانيا، وحده كفته، وحده بيشاميل، كنبقى غادا بحال هكذا كنكمل كلشي. واخا التصوير ما كيجيش وقات. دابا راه انا راه صورتها ياك وقديتها، ودابا عاد كنقاد المونتاج، قاديت المونتاج بوحديتو، ودابا عاد كنقاد عاوتاني كان الصوت. واخا كتشوفوني كنتفوه دابا راه شحال الساعة، دابا راه 12:30 الليل عاد كنقاد الصوت. وخا لكم شوية. المهم كاينه واحد ال partie فيها الصوت وواحد ال partie ما فيهاش الصوت، واحد شوية فيه الصوت وواحد شوية ما فيهش الصوت. ومن بعد كنديروها في الفران، نديرو فروماج، بعد كنديروها في الفران حتى كطيب وكنقدموها بالصحة والراحة. دابا انا راه اول مرة كنهضر في شي فيديو جاتني في شكل صعيبة. المهم الا كانت شي حاجة، شي كلمة ماشي تلهي، شي حاجة ماشي تلهي، قبلوها مني وسمحوا لي. ومرحبا بكم عندي في القناة ديالي. ان شاء الله من القدام غادي نبقى نحط داكشي متنوع، داكشي ساهل بحال الكيك، cupcake، les crêpes، المهم بحال هادشي بحال هكذا، داكشي ديال الحلويات المملحات، داكشي ساهل. دغيا كيوجد ان شاء الله من هنا للقدام. هنا راه déjà كنت شعلت الفران من قبل، خليته يسخن.